بعد بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على مصطفى الهادي الأمين، سلام الله عليكم حبيباتي. مرحبا بكم من جديد مع وصفة صيفية باردة منعشة، ذوق رائع ما شاء الله، خفيفة ولا أروع، بمكونين فقط، la mousse au chocolat. راح نروحوا الآن للوصفة تاعنا مع بعضنا كيف كيف قلت لكم، بمكونين فقط. المكون الأول هو عندنا الشوكولا، الشرط الأساسي فيها أن تكون سوداء. أنا درت مينا وهي أرخص وحدة وصلحت بها وجات رائعة. كاينة Ambassadeur تاني السوداء تجيكم هايلة بزاف بزاف، مع 3 بيضات. هنا راح نفصلوا طبعا الصفار عن البيض، والبيض يكون بدرجة حرارة الغرفة، يعني ما تجبدوهش directement من الثلاجة ونخدموهم. هنا نجيبوا البياض في الأول، زدت له شوية تاع ملح، وندير له ملعقة صغيرة تاع قهوة تاع الفانيلا. طبعا نديرو هنا la vanille باش نحيو ريحة لأن البيض هنا مش راح يطيب، باش نحيو رائحة تاع البيض ما تعطيناش arrière-goût في كي نتناولو هاد الوصفة أو la mousse. طلعوها هنا، أنا في الأول درت ب la fouet ومن بعد باش نسرع كملت بال batteur، تقدري ديريها بأي وسيلة، المهم تطلعي ال blanc en neige ويكون dur كيما هكذا، يكون كيما الثلج وما يتحركش باش تنجح لك الوصفة تاعك. هذا هو الشرط الثاني. شوكولا قلنا تكون noire، ال blanc يكون en neige meringué، يعني يابس dur بزاف بزاف. زدنا جبنا هنا الصفار، ضفنا له هذيك الشوكولا وايضا شوية تاع la vanille باش ايضا نحيو ذوق صفار البيض، باش يعطينا ذوق رائع ما فيهش ريحه البيض. هنا شوفوا الخليط تاعنا déjà هنا la texture تاعو راهي رايعه بزاف بزاف، تبان الوصفة باللي ناجحة. شوفوا كيفاش نهز في هذاك البيض كقطع الثلج، نحاول ندخله بالملعقه فقط بشوية هكذا، بشوية بشوية حتى نتحصلوا على la mousse نتاعنا. كما تشوفوا بمكونين البيض والشوكولاته فقط، نتيجة مذهلة ناجحة. وهذه هي الوصفة الاصلية بدون ما تدخلوا لا شونتي لا اي حاجة، جات هنا رايحة بزاف بزاف والمذاق ولا اروع. سيدتي لاول مرة تشوفي الوصفة نتمنى ديري لي اشتراك، j'aime، بارطاجيو، les commentaires، شوية تشجيع لتدعيم القناة، هكذا لوصفات ان شاء الله افضل واجمل. هنا بعد ما دخلنا هذاك البياض شوفوا النتيجة تاع la mousse تاعنا. déjà هنا قبل ما نحطها في الثلاجة راهي باينة ناجحة 1000%، القوام تاعها جد رائع. يبقى لك الديكور سيدتي اختياري. هنا اللون البني يحب اللون الاخضر كشجرة والاوراق، انا دائما استمد اللون من الطبيعة. اذا كان عندك مكسرات، جوز، شوكولاتة، كما تحبي تخليها هكذاك، هذا كل يرجع ليك والامكانيات طبعا. نتمنى la vidéo عجبتكم، شهية طيبة، مشاهدة أطيب. إلى اللقاء مع وصفة أخرى أحسن وألذ وأجمل بإذن الله. شكرا، سلام.